حرب السايبر صراع يحدث بين الدول من غير قذائف أو جنود أو قنابل أو حتى صواريخ عابرة للقارات. ما هي حروب السايبر؟ وما حجم الدمار الذي تتسبب به هذه الهجمات؟ وهل تستطيع الدول المتقدمة بترسانتها الحديثة وأسلحتها العتيدة منع الهجوم السبراني على مصالحها الاستراتيجية؟ وماذا فعلت كوريا الشمالية بإحدى أكبر شركات هوليوود الأمريكية؟ مرحبا بكم. حروب السايبر هي حروب لا تستخدم الرصاص ولا القنابل، وإنما أجهزة الكمبيوتر ورموزا رقمية وبضع نقرات على لوحة المفاتيح، أو قل إن شئت البت والبايت مقابل القنابل والمتفجرات. وهدف هذه الهجمات هو اختراق البنى التحتية الحساسة للتحكم بها وإحداث أعمال تخريبية بغرض التأثير على جودة ونمط الحياة لمواطني الدولة المناوئة، وبالتالي نشر الرعب وإفقاد ثقة المواطنين في حكومتهم. هذه البنى التحتية تشمل محطات توليد الكهرباء والمصارف وخرائط الملاحة الجوية والاتصالات، بل وحتى المفاعلات النووية. تتميز الحرب أو الهجمة السبرانية بأنها مباغتة ومجهولة المصدر. في السابق إن أرادت دولة أن تشن حربا على دولة أخرى، فإن الرادارات ووحدات الرصد والأقمار الصناعية تتمكن من ضبط تحركات جيش العدو وآلياته ومعداته. بالتالي يكون للدولة الأخرى فرصة الاستعداد لردع العدو. أما في حالة الحرب السبرانية فلا رادارات ولا تحركات جنود ولا إقلاع للطيران، وإنما هجمات إلكترونية سبرانية مباغتة وسريعة ومجهولة المصدر، ويصعب تحديد منفذها لأنها تحتاج إلى وقت طويل نسبيا لمعرفة منفذ الهجوم. يعني كما يقولون: كانت السماء صافية والعصافير تزقزق والخيول تصهل والفراشات تطير على الشاطئ، ثم حصل الهجوم. تخيل معي كمية الذعر والخسائر المالية والاضطرابات السياسية التي تنجم عن التدمير الإلكتروني لمحطات التيار الكهربائي والاتصالات في مدينتك. تخيل أن تبقى مدينتك من غير كهرباء أو اتصالات لأسابيع عديدة. تخيلي معي الخسائر المالية والحضارية الناتجة عن سرقات الاختراعات الحديثة والابتكارات العلمية وحقوق الملكية الفكرية من قبل دولة أجنبية مناوئة لدولتك. وبالمناسبة على فكرة، الخسائر الأمريكية الحضارية فادحة للغاية بسبب السرقات السبرانية الصينية التي تسرق المنتجات والابتكارات من الولايات المتحدة الأمريكية، والتي تؤثر بدورها على التنافسية العالمية الاقتصادية لأمريكا. تخيلوا معي أن يتم اختراق غرف العمليات والتحكم لجيش بلدكم ولمؤسساته الأمنية والسيادية من قبل دولة أجنبية. والأخطر من ذلك كله ألا يعلم الجيش أو القائمون على المؤسسات الأمنية والسيادية أنهم واقعون في هذا الاختراق. يعني معلوماتهم لا تزال تتسرب إلى جهة أجنبية وهم لا يشعرون بذلك. يعني نايمين في العسل، ولربما يصدق فيهم قول الشاعر: ناموا ولا تستيقظوا فما فاز إلا النوم. سايبر هي لفظة إنجليزية تسللت إلى اللغة العربية وأهلها غافلون. سايبر تعني شبكة الكمبيوتر أو الإنترنت. يقولون سايبر سيكيورتي أي أمن الإنترنت أو أمن الحاسوب، ويقولون سايبر وورفير أي حرب الإنترنت. وهناك قليل من التداخل والاختلافات بين السايبر سيكيورتي أمن الحاسب والإنترنت والسايبر وورفير أي حرب الإنترنت. نتحدث في هذه الحلقات عن حرب السايبر أي حرب الإنترنت، ونعني فيها بالضبط الحروب التي تشن على مستوى الحكومات، ونستثني هجمات الأفراد أو المنظمات غير الحكومية. فحرب السايبر إذن أعزائي المشاهدين والمشاهدات هي حرب افتراضية تبدأ من الإنترنت،
ولكن ينتهي بها المطاف أن تحدث أثرا حقيقيا على الأرض، كما سنوضح في أمثلة لاحقة عن الهجمات ضد المفاعلات النووية الإيرانية وضد شركة أرامكو السعودية وغيرها من الأمثلة العربية والعالمية التي سوف تدهشكم. وهذه الهجمات بالطبع هي هجمات سياسية وتهدف إلى إحداث أثر سياسي أو إيصال رسالة سياسية إلى الدولة المناوئة. وطبعا لأن هجمات سياسية تحدث من دولة أجنبية فهي تعتبر قضية تمس الأمن القومي للعديد من الدول. هنا توسع دور الجيوش الحديثة، فبعد أن كانت مسؤولية الجيوش تنحصر في حماية الحدود البرية والبحرية والجوية للدولة، أصبحت الآن الحدود السبرانية أو المجال السبراني للدولة ضمن اختصاصات حماية الجيوش الحديثة. قامت أكثر من 100 حكومة حول العالم بتأسيس فرق عسكرية سبرانية تابعة لوزارات الدفاع، وهي وحدات عسكرية نظامية مدربة وبرتب عسكرية على المكاتب وخلف شاشات الحاسب لتقاتل ولتصد الهجمات السبرانية من قبل الدول الأجنبية. أبرز هذه الدول الولايات المتحدة الأمريكية وما تسمى بدولة إسرائيل، روسيا والصين، كوريا الشمالية، الاتحاد الأوروبي، الناتو، تركيا، إيران، السعودية، سوريا وغيرها. دعوني أخبركم بهذه القصة. في عام 2014 كانت شركة سوني بيكتشرز انترتينمنت الأمريكية على وشك إطلاق فيلمها الجديد The Interview أو المقابلة، وهذا الفيلم تتلخص فكرته بصحفيين يجوبان العالم ويسعيان للسفر إلى كوريا الشمالية لاغتيال الزعيم الكوري الشمالي كيم جونغ أون. في أحد الأيام وبينما كانت العصافير تزقزق والناس مبسوطين، قام موظفي شركة سوني بالدخول إلى الشبكة الداخلية في شركتهم ليتفاجؤوا برسالة إلكترونية فيها هيكل عظمي أحمر اللون وتقول تم اختراقه من قبل GOP أو Guards of Peace، حماة السلام. وهذه الرسالة كان فيها تهديد شديد ووعيد فظيع. حدد المخترقون بأنه إذا تم عرض هذا الفيلم المسيء إلى كوريا الشمالية فإن قاعات السينما والمسارح التي سوف تعرضه سوف تكون عرضة للهجوم. وذكرتهم بهجمات 11 سبتمبر والتي هي ذكرى مرعبة في عقول وضمير المشاهد أو المواطن الأمريكي. قام المخترقون بتسريب كميات ضخمة من المعلومات الحساسة عن الشركة مثل رواتب الموظفين، مراسلاتهم الإلكترونية، والعديد من سيناريوهات الأفلام التي سوف تنتجها الشركة لاحقا. وسربوا العديد من الوثائق والاتفاقات التجارية للشركة مع المؤسسات الأخرى. المهاجمون لم يقوموا باختراق البيانات الحساسة ونشروها بس على الملأ، يا ريت هذا اللي صار، لكن الذي حصل أنهم قاموا بتدمير ومسح جميع بيانات الشركة من الحواسب المركزية ومن أجهزة الذاكرة تماما. دمروا البيانات ومسحوها تماما وأصبحت أثرا بعد عين. تدمير هذه البيانات تسبب بخسائر مالية فادحة للشركة، وتدخل الرئيس الأمريكي السابق وقتها باراك أوباما على الخط، وتحولت القضية من مجرد اختراق لشركة إنتاج إعلامي في هوليوود إلى قضية أمن قومي أمريكي. اعتبر هذا الهجوم من أعتى الهجمات السبرانية ضد الولايات المتحدة الأمريكية، وتسبب بخسائر مالية قدرها حوالي 100 مليون دولار أمريكي. سب الذعر والخوف في الأوصال الإعلامية الأمريكية. ألغت الشركة عرض الفيلم في قاعات السينما، بل وقامت بتعديل ومونتاج وإعادة مونتاج لأجزاء من الفيلم، وعرضته حصريا أونلاين على المنصات الرقمية، مع أنها لاحقا بعدها بأشهر عرضته في بعض قاعات السينما لكن بشكل ضيق ومحدود للغاية خوفا من التهديدات الأمنية. السؤال الذي يطرح نفسه هنا: كيف
لدولة فقيرة ومعزولة ومحاصرة عالميا مثل كوريا الشمالية أن تفعل ذلك بأعتى وأكبر وأغنى وأقوى دولة في العالم وأكثر دول العالم اتصالا بالإنترنت؟ والجواب على هذا السؤال ليس جوابا واحدا فقط بل عدة إجابات، لكن من أبرزها أنه في عالم السايبر أن الفجوة بين الغني والفقير والقوي والضعيف تتضاءل بسبب الاتصالات الرقمية والإنترنت. على الميدان قد تكون دولة A لديها ترسانات وأسلحة وB أضعف من ذلك بكثير، لكن في عالم السايبر والإنترنت كدولة كل ما تريد مجموعة من المحترفين وأجهزة كمبيوتر رقمية وربما 2-3 مليون دولار أمريكي، وتستطيع أن تفعل فيها عملية استخباراتية أو هجمة استخباراتية قوية. فالفجوة بين الغني والفقير والقوي والضعيف من الناحية السبرانية تصبح شبه معدومة. والجواب الثاني أنه من أحد أسباب قوة الولايات المتحدة وازدهارها الاقتصادي والعالمي أنها من أكثر دول العالم اتصالا بالإنترنت. The most connected country in the world. الاتصال بالإنترنت يخلق فرص اقتصادية رائدة ورأس مال وحركة وسوق جديد، لكنه في نفس الوقت يجعل الدولة vulnerable أكثر عرضة للاختراقات والهجمات الإلكترونية، لأن الولايات المتحدة تعتمد بشكل كبير على الإنترنت سواء القطاع الحكومي أو القطاع الخاص. يعني كلما زاد اعتمادك على الإنترنت لتسيير شؤون أحوال الدولة وشؤون مواطنيك كلما زادت الفرص والرخاء الاقتصادي لديك، لكن في نفس الوقت كلما أصبحت أكثر عرضة للهجوم عليك من قبل الأعداء وأصبحت منافذ الهجوم عليك أكثر. كما تذكرون الجيش هو برا وبحرا وجوا، والآن أصبح حتى سبرانيا. معادلة صعبة للغاية، نعتمد على الإنترنت في حياتنا اليومية ولا نتخيل الحياة بدون الإنترنت. إنها معادلة صعبة، لكن مع كل اختيار هناك ضريبة لا بد من دفعها. طبتم وطابت أوقاتكم.